les types de les cotations. Donc un dessin. عندي واحد ليزا فوالا غادي ندير واحد لو بروفيل مثلا باغ اكزومبل غناخذ واحد هنا نمشي هنا فوالا. دونك بالنسبه للكوتاسيون بارامتراج ديال الكوتاسيون حيت باغفوا في لي ستاندار ديال لوتوكاد كيعطيك كوتاسيون سوا لي شير صغير سوا لي كوتاسيون سوا بلي لين. دونك حنا خصنا نخدموا شويه بروفيسيونيل حتى لي كوتاسيون فونكسيونيل وحتى لي نورم ديال لي كوتاسيون. إلا شفتو لي ديسان خصو يكون بواحد لا لين كونتيني فور ولي كوتاسيون لي لين دو كوتاسيون ولا طاج دو كوتاسيون خصهم يكونوا بواحد لا لين فا باش هذاك الفابريكون يعرف لا ديفيرونس اونتر الديسان و لي كوتاسيون. سيرو اللي درتي لي لين ديال كوتاسيون كونتيني فور و كوتاسيون كونتيني فور ما غاديش يعرف لا ديفيرونس فين هو. يقدر يقول لك فين هو الديسان وفين هو الكوتاسيون. باش تخدم بروفيسيونيل انت انا نوريك كيفاش تباراميتري لي كوتاسيون en même temps كيفاش تكوتي. كندخل كوتاسيون هنا كوتاسيون ستيل دو كوت دونك ستيل دو كوت. دونك هنا سوا كدير موديفي في هذيك ليزو اللي عندك سوا كدير كري. هاد كري نشوفو معاكم في دوطخ سيون ان شاء الله. دابا غادي نتريتي معاكم غير كومون موديفيي لي كوت. دونك كندخل ستيل دو كوت كندير موديفي. دونك هذه بالنسبه للكوتاسيون بارامتراج اللي خصك ديرها في الاول قبل ما تبدا ديسيني. كديري واحد البارامتراج ديال الكوتاسيون باش يعطيك هذيك لا لين كونتيني فا واخا. دونك ملي كدير موديفيي شنو كندير؟ عندي لا لين هنا كدير كولور ديال لا لين مثلا ديال لين دو كوت شي لين دو كوت وكاين لين داتاش فوالا لين داتاش كنعطي واحد دوطخ كولور باش بهذيك لا ديفيرونس حتى تتبان لك لا ديفيرونس في الديسان. فوالا هنا كتعطي لا كولور هنا لي تيب. دونك لي تيب ديالها كنديرو تري كونتينيو ليبيسور. فوالا هنا ليبيسور هنا غادي تبارامترا لي لين. هنا بالنسبه ليبيسور كناخذ 0.0 دونك هذا هو الفا زيرو. في لي لين دو كوتاسيون لي لين دو ديسان كناخذ 0.2 ولا 0.18 باش تعطينا ديك لا ديفيرونس. هذا كيبان لين فا وهذاك لين غيبان لين كونتيني شويه فوق. دونك هنا كندير لي لين 0.0 هنا كنعطي لي كولور. هنا دي سامبول باغ اكزومبل هاد دونك ديما حنا في لي كوتاسيون باغ اكزومبل هاد لي فيرمي هادو كنعطيهم واحد دوطخ سامبول هنايا شي سوا لي بوين فوالا غادي واحد دي سيركل هنا اللي هما بلو يوتيليزي هاد لي بوين وهذاك لين فيرمي تكست. التكست اللي عندنا فيه نقدر نموديفي شي حاجه سوا ليشيل سوا لوتور. دونك 2.5 ليشيل ديال الكوتاسيون نقدر ندير فيه 3 لا هوتور. دونك لا هوتور بالنسبه لي زيكريتور نورماليزي ديال الديسان كاين واحد لا هوتور كيتحترم. هنا سوا سونطري سوا غوش دونك كندير نخلي سونطري هنا كنخلي سونطري. اجوستي نمشيو لاجوستي. هنا بالنسبه لاجوستومون اللي نقدروا نموديفيو هذاك ليشيل. دونك الا شفتو الديسان الا كان الديسان عندي كبير شويه لارج شويه خصنا نموديفيو ليشيل. دونك نقدر ندير واحد 10 في ليشيل هنا اونيتي برينسيبال. يعني كندير لونيتي برينسيبال الا كان عندك البريسيزيون الا كان عندك لا بيس ميكانيك لا بيس ميكانيك كيبغيو شويه لا بريسيزيون تقدر تخدم بهذيك 0.00 يعني هذيك 0.0 في الميكانيك راه عندهم سيرتو الا كتدير واحد الميكانيزم فيه لاجوستاج وهذا راه هذيك امكار ديال الميليم راه يقدر يبدل لي شي حاجه في الميكانيزم. بالنسبه للبارتي ديال لارشيتيك نازل لي زارشيتيك ولا كونستركسيون تنخليهم فوق بريسيزيون زيرو. هادو هما لو بلو امبورطون بالنسبه للكوتاسيون. دونك لي لين لي سامبول تكست ليشيل ديال التكست اجوستي كنبدل ليشيل هنا وكندير اوكي. فوالا دونك حنا حتى ليشيل اللي عطيت انا دابا ماشي نورماليزي مع الديسان. كنمشي للكوتاسيون ستيل دو كوت موديفيي وكن اوغمونتي هذاك مثلا ندير 20 ل 25 هنا سا مارش
كاين واحد كاين واحد لي شيل اللي بارابور لا لين مع لي ديسان واخا هذه بالنسبه للبارامتراج ديال الكوتاسيون. ابخي غادي الكوتي بالنسبه للانوتاسيون دونك كاين عندي واحد الكوموند هنا غادي نتريتي معاكم. دونك هنا لينيير ça veut dire شي حاجه بيربونديكولار بروميير بوين دوزيام بوين كوتاسيون كتكليكي على كوتاسيون بروميير بوين دوزيام بوين وكتعطي واحد لا ديستونس مثلا تكون سيميلار. هنا كتلقى اليني هذوك لي اللي هما اليني فهمت. دونك لي تيب ديال الكوتاسيون اليني بروميير بوين دوزيام بوين. بالنسبه للانغولار لا بغيتي دير كوتاسيون ديال لي زونغل كتكليكي على لي زونغل اونغل بروميير لين دوزيام لين كيعطيك لونغل. هنا هاد لارك مزيان نتريتي معكم هاد لارك وغادي هاد لارك غادي يعاون بزاف في لابارتي ديال التراساج. عندي واحد باغ اكزومبل عندي واحد لارك فوالا غادي كيعاون بزاف هاد لارك هذا. عندي واحد لارك مثلا ديال بروميير بوين دوزيام بوين مثلا تروازيام بوين وبغيت نعرف ديفلوبمون بغيت نعرف لي كوتاسيون ديال هاد لارك هذا يعني بغيت نعرف سميتو لا لونغور ديفلوبي فري غروندور ديالو كنكليكي على هاد لارك هذا وكيعطيني لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لارك هذا شي ديال لارك. غادي تكون عندكم لي ديسان غادي يكون عندكم بلا بارتي شودروني ولا هذا كاين دي زاك خصك تعطيه الكوتاسيون ولا كتعطيه لا لونغور ديفلوبي لي بيس كونيك ولا لي سيلندر ولا الكونيك. هنا دونك هنا عندي لو ديامتر دونك عندي الريون كتكليكي على الريون كيعطيك الريون واضح يعني ملي كتمشي كوتاسيون مثلا ديامتر كتكليكي غير واحد كيلكو باغ هنايا في واحد البوان اللي كيلكو باغ في هاد السيركل باش يعطيك الديامتر. هذا شي حاجه تنشوفها من بعد. دونك هذوك اللي هما لي بلوز امبورطون بالنسبه للكوتاسيون. دونك سامبل كوتاسيون ستيل دو كود كنبارامتري الكوتاسيون وهنا لي تيب ديال الكوتاسيون لينيير اليني اونغولار لونغور ارك ريون لو ديامتر. فوالا سامبل بين كلير اوكي.